يعني مهام des missions، يعني مهام تفتيشيه في الميدان، وين سهرنا على مدى تقدم وقمنا يعني بالاخر درنا يعني une pression extraordinaire pour باه يكونوا l'état d'avancement très avancé ونكونوا عند وعدنا مع الهيئة الكروية. من جهة اخرى ثاني كانت الكاف ثاني، يعني الهيئة القارية ثاني، كان عن طريق الخبراء كانوا ثاني جدوا في عمل تقاربي، que ce soit مع الفيدراليه، مع الكوشان، وحتى مع الاطارات الولائيه، مع الولات مباشره، باه pour faire un état d'avancement très objectif وباه نكونوا في الموعد. الحمد لله، يعني انا حضرت المكتب التنفيذي اللي 1er octobre، اول اكتوبر، حضرت يعني وشفت بعيني التقارير تاع اللجان المختصة كيفاه قدمت المدن اللي كانت مرشحة لاحتضان الشان. مثلا عنابه ما كانتش خلاص هما pour eux à l'époque c'était pas du tout d'actualité. احنا قبل المكتب التنفيذي مع الوزير نشفى عليها، قالوا لنا هضروا لنا دركا اليوم، هضروا لنا على les plans B وال plan، قلنا لهم في الجزائر ça n'existe pas le plan B.